الفنان الجميل والوسيم والمتألق دائما لجين اسماعيل. أهلا وسهلا فيك اليوم بافتتاح شركتنا الجديدة. والله أهلا وسهلا فيكم أنتم، وشكرا كثير لكم على الدعوة الكريمة، وشكرا كثير على الافتتاح، وشكرا كثير على هذا التكريم. يعني أكيد أنا بتمنى لكم كل التوفيق، وأتمنى هيك من كل قلبي يعني تكونوا بأقصى مستويات النجاح بهي الشركة اللي بدايتها واضح انه انتم يعني عم تعملوا شغل كتير كبير، ونحن يبدو انه جديد علينا، لسه ما بنعرف نحن هو شو هو، لكن متابعتنا له والنقاط اللي حكيتوا فيها هي انا برايي بتهم كل الناس المهتمين بال social media، فمشكورين عليه وبتمنى كل التوفيق من كل قلبي. شو سر محبة الأستاذ صالح لحضرتك؟ والله هي المحبة متبادلة الحقيقة. والله الأستاذ صالح هذا الإنسان السوري الجميل اللي هو سافر وتغرب وراح اشتغل برا وتعب على حاله وتعلم وجاي لحتى يخدم هذا البلد، فهو يعني بيفرض المحبة قبل ما يحب الناس. يا رب. اي والله، فمحبته متبادلة جدا جدا جدا. شو بتحب توجه له كلمة أستاذ؟ والله أنا كثير بتشكره أول شيء إنه حضر معنا اليوم، هذا شرف كبير لإلي عن جد. هو فعلا إنسان راقي جدا وإنسان لطيف وبينحب من القلب، لهيك محبته. يعني بدك تدير بالك عليه؟ أكيد كثير، يعني مثل ما بيقولوا صرنا أخوة بإذن الله. بإذن الله إن شاء الله، وراح نتعاون مع بعضنا بكل الخطوات. اليوم تم تكريمك عن عملك معاوية، قد ايه هذا الشيء بيعني لك؟ والله بيعني لي جدا، وعن جد شكرا كثير، لانه هذا الدور يعني اكيد من اهم ادوار حياتي يعني، فشكرا كثير وبيعني لي واثر فيني يعني الموقف اللي انت قلتيه، يعني هو تكريم، يعني شو بدي يعني الممثل يعني لحظات من اهم لحظات حياته، يعني اذا بحياته كلها بتذكر هاي اللحظات. فشكرا كثير لكم واثرتوا فيني اكيد، وهذا انا لمسته يعني نابع من محبة صادقة، وأنا بعتز فيها وبفتخر فيها. شكرا كثير لكم. دخيل قلبك يا أستاذ لجين، هي أكيد محبة وعربون محبة كبير. شكرا. مني ومن الأستاذ ومن الشركة ومن الفريق جميعا، وكثير مبسوطين إنك كنت موجود معنا. بدي منك تم أمنية لنا، رسالة لنا، شو بتقلنا، شو بتنصحنا؟ والله هلا أكيد ما شاء الله يعني ما في مكان لحتى الواحد يقدم، يعني أنتم مقدمين ومسلفين مثل ما بيقولوا الواحد، لكن نصيحة انه تضلوا فعلا مثل هذا الكلام اللي نحن عم نحكي فيه كله، ان شاء الله مو بس انا وانتو، الناس كلها تلمسه، وانا متاكد انه رح تلمسه بمجرد التعامل معكم، يعني رح تلمسه. وهي المحبة اللي موجودة واللي هي انا شفتها يعني حتى من خلال الحضور موجودين والناس، والهي هي محبة كتير كبيرة لكم وللشركه، وحابة فعلا فعلا الناس انه تشوف شيء جديد ونتعرف على شيء جديد بهذا المجال اللي هو للاسف يعني اليوم وصل الى مستويات يعني ما بدنا نحكي هلا، لكن انتم اجيتوا لحتى ترفعوا هذا المستوى، فهذا كثير مهم بالنسبة لي ومشكورين. فالنصيحه انه يا رب يلا معكم لحتى انتم توصلوا للنقطة والهدف اللي بدكم اياه ان شاء الله. شكرا لدعمك، شكرا لدعمك ومساندتك لنا.